إجمالي حملات التبرع في سوريا مليارات على الورق وصفر على حياة الناس. ست الكل وفاء لإدلب، فداء لحماة، من أضخم التبرعات يلي صارت وتعدت مليار دولار. بس صار شي على أرض الواقع؟ أكيد لا. بقلكن ليش؟ لأنه قال في كتير ناس تبرعت بس ما دفعت. يعني أشو دخل الشعب؟ طيب ليش تبرزوا أسماء إذا عارفانين ما هن دافعين؟ ولا الشغلة كلها ضحك على اللحى؟ بتعرفوا الواقع الافتراضي؟ بدنا نغير اسمه للواقع الحرامي، لأنه كان بس عم يضحكوا على عقول الناس، وأنا واحد منهم. وأنتوا بهالطريقة عم تعملوا عدم مصداقية للشعب، لأنه اللي تبرع أول مرة ما بقى بيرجع بيتبرع مرة تانية. صح أنا برات سوريا، بس أنا ابن سوريا وبريد الإصلاح يصير، لأنه وقت الشعب السوري بيرتاح نحن كلنا منرتاح. نحن صح برا، بس وجعنا من وجع اللي جوا. بس إيه في الله، والشكوى لغير الله مزلي. بس إذا عندكم اعتراض على هالحكي ورجونا في الإثبات والفعل، لا ترجعوا تبرزوا علينا، ملينا كفاية.